الوغ لو بلان سامبل اللي غادي نخدمو اليوم فهو كيتكون من لانتروديكسيون اللي هي المقدمة، لو ميليو اللي غادي نديرو فيه الحجج، و لا كونكلوزيون اللي هي الجزء الساهل في هاد لو بلان. الوغ بالنسبة للانتروديكسيون اللي هي المقدمة فغادي نقسموها لثلاثة ديال الأجزاء. الجزء الأول غادي نديرو فيه واحد لا فراز جينيرال اللي كتبين أولا كتبرز الأهمية ديال لو سوجي. الجزء الثاني غادي نطرحو فيه السؤال أولا الإشكالية، والجزء الثالث غادي نحددو فيه الرأي ديالنا. الوغ فبالنسبة لكل جزء غادي نعطيكم 5 أولا 6 ديال الاختيارات باش كل واحد في الأخير يوصل لواحد النموذج خاص به، يعني ما يكونش التشابه وما يكونش نفس النموذج ديال لانتروديكسيون كيتعاود. الوغ الجزء الأول ديال لانتروديكسيون، المثال الأول: Ces derniers jours le sujet de. هنايا غادي نكتبو السوجي اللي عندنا، يعني إلا كان السوجي هو لافورتمون هنايا غادي نكتبو لافورتمون، إلا كان السوجي هو لو travail des enfants هنايا غادي نكتبو لو travail des enfants إلى آخره. Alors le sujet 2 est un sujet d'actualité qui ne cesse de provoquer un débat et une vive polémique dans la société. يعني هذا الموضوع هو واحد الموضوع ديال لاكتواليتي اللي خلق لينا واحد الجدال وواحد النقاش حاد في المجتمع. الوغ المثال الثاني: aujourd'hui هنا غادي نكتبو السوجي بنفس الطريقة. est un sujet qui nous concerne tous, femmes, hommes, filles et garçons. يعني هاد لو سوجي هذا فهو تيهم الجميع، تيهم النساء، تيهم الرجال، تيهم البنات وتيهم الأولاد. فهنايا بالنسبة للسوجي فبطبيعة الحال فالسوجي ما غاديش تجيبوه من راسكم، فالسوجي بطبيعة الحال تيكون معطي لكم، يعني إلا بدلتو السوجي يعني راه غادي يكون عندكم اور السوجي، يعني تفاداو هاد القضية هادي. يعني السوجي دائما غادي تكتبو كيف ما هو، يعني إلا كان السوجي هو لو travail des enfants غادي تكتبو هنا لو travail des enfants، يعني تيكون معطي لكم بطبيعة الحال. الوغ المثال الثالث: aujourd'hui هنايا غادي نكتبو السوجي est assurément un sujet d'actualité très important, mais il est évident que c'est un sujet difficile et controversé. يعني هذا الموضوع بطبيعة الحال هو موضوع d'actualité مهم جدا، وفي نفس الوقت هو موضوع صعب وخلق لينا واحد الجدل. الوغ المثال الرابع هنا غادي نكتبو لو sujet est un sujet important qui a reçu l'attention qu'il mérite dans les cafés, les médias et dans les réseaux sociaux. يعني هذا الموضوع فهو واحد الموضوع مهم اللي خاد الانتباه اللي كيستحق في المقاهي، في وسائل الإعلام وفي مواقع التواصل الاجتماعي. المثال الخامس: Ces derniers mois le sujet de هنا غادي نكتبو le sujet a créé un débat riche, utile et intéressant dans notre société. يعني هذا الموضوع في الأشهر الأخيرة فهو موضوع خلق لنا واحد الجدل واحد النقاش اللي هو غني، اللي هو نافع واللي هو مهم في المجتمع ديالنا. الوغ المثال السادس والأخير في الجزء ديال لانتروديكسيون، الجزء الأول: De plus en plus هنا غادي نكتبو le sujet devient un sujet de conversation important et ces échanges engendrent de nouvelles idées qui sont riches et intéressantes. يعني أكثر فأكثر هذا الموضوع يصبح هو واحد الموضوع ديال واحد النقاش، وهذا النقاش كيخلق لينا أفكار اللي هي غنية ومهمة. الوغ بالنسبة للجزء الثاني ديال لانتروديكسيون اللي متعلق بالسؤال أولا الإشكالية، فمن الأحسن نكتبو نفس السؤال اللي كاين في السوجي. مثلا عندنا مثلا هذا السوجي اللي هو لو travail est-il une servitude. الوغ فنفس السوجي غادي نكتبوه في السؤال، يعني غادي نكتبو alors le travail est-il une servitude. أولا تقدروا تختاروا واحد من هاد 4 ديال الأسئلة اللي هي أسئلة عامة. المثال الأول: alors comment peut-on résoudre ce problème. يعني إذن كيفاش يمكن لينا نحلو هذا المشكل. المثال الثاني: alors comment doit-on réagir face à une telle situation. يعني كيفاش خاص تكون ردة الفعل ديالنا
في مواجهة واحد الحالة بحال هاد الحالة اللي عندنا. المثال الثالث: alors qu'il est l'opinion le plus adéquat dans cette situation. يعني اشنا هو الرأي أولا الموقف الأكثر ملائم في هاد الحالة. المثال الرابع: alors qu'il est est plus raisonnable dans cette situation. يعني اشنا هي الفكرة أولا الرأي الأكثر منطقية في هاد الحالة. الوغ بالنسبة للجزء الثالث اللي هو متعلق بلو بوين دو فيو، يعني غادي نحددو الرأي ديالنا بواحد الشكل مختصر. الوغ المثال الأول: selon mon point de vue personnel je pense que. هنايا غادي نحددو الرأي ديالنا لوبينيون ديالنا، وهاد لوبينيون فغادي ناخدوه من لو سوجي. يعني مثلا عندنا لو سوجي: لو travail est-il une servitude. يعني الا كنا متفقين مع هاد الفكره فنقدروا نديروا نفس الفكره نكتبوها هنايا، وإلا حنايا كان كيبان لينا العكس فغادي نديروا العكس ديال هاد الفكره. الوغ فقط غنحيدو علامه استفهام، يعني غادي ناخدوها فقط من السوجي. pour les raisons suivantes. الوغ يعني اللي كيعني حسب رأيي الشخصي كنظن بلي هنايا غادي نقول الرأي ديالي للأسباب التالية. المثال الثاني: à mon avis je vois que. هنايا غادي نكتب الرأي ديالي نفس الفكرة pour plusieurs raisons importantes. المثال الثالث: d'après mon point de vue je suis totalement pour. وهنايا غادي نكتب اشنو الحاجة اللي انا معاها. نقدر ندير نفس الحاجة ونكتب je suis totalement contre. مثلا الا كان عندي في حالة مثلا كان عندي السوجي هو لو travail des enfants، مثلا انا ضد لو travail des enfants، الو غادي نكتب هنا je suis totalement contre. مثلا الا كان السوجي هو لافورتمون يعني الاجهاض، الا كنت انا ضد لافورتمون غادي نكتب هنا je suis totalement contre ونكتب هنا لافورتمون pour les raisons suivantes. المثال الرابع: pour moi، وغادي نكتبو هنايا الرأي ديالنا et mon argumentation est en résumé la suivante. المثال الخامس: selon mon opinion، هنايا غادي نكتبو الرأي ديالنا et mon raisonnement s'appuie sur les arguments suivants. alors المكون الثاني ديال لو بلان سامبل اللي هو لو ميليو فغادي نديرو فيه لي زارغيمون يعني الحجج. الوغ فالطريقه اللي هي سهله بزاف باش نبنيو واحد الحجه هي مثلا الا كنا متفقين مع واحد الفكره فاحنا كنقولوا الايجابيات ديال هذه الفكره، اولا الا كنا يعني ضد يعني كونتر واحد ليدي يعني واحد الفكره فاحنا كنقولوا السلبيات ديال هذه الفكره. مثلا عندنا هذا السوجي اللي هو تيقول لينا واش حنا مع اولا ضد لا ليبرتي دي جون، يعني واش حنا مع اولا ضد حريه الشباب. الو اون سيبوز حنايا نفترضوا بلي حنايا ضد لا ليبرتي دي جون، يعني حنا ضد هذه الفكره. الو فحنا خصنا نقلبوا على السلبيات ديال هذه الفكره. الو كيفاش غنبنيو هاد السلبيات؟ مثلا غادي نكتبوا لا ليبرتي دي جون ا ان امباكت نيجاتيف، يعني عندها واحد التأثير سلبي سور مثلا سور لي جون على الشباب، اولا سور لا سوسيتي على المجتمع، اولا سور لا فامي، يعني نقدروا نديروا اي حاجه اللي كتبان مناسبه. ونعطيو واحد المثال، يعني نعطيو واحد المثال على اشنا هما التأثيرات اللي سلبيه. مثلا الا فكرنا شويه نقدروا نلقاو لاديكسيون او دروغ يعني الادمان على المخدرات، فيرغول لاديكسيون او بواسون الكوليك يعني الادمان على المشروبات الكحوليه، اي لي شيك سكولير مثلا الفشل المدرسي. الوغ يعني الا وصلتوا لهاد المرحله ديال الامثله يعني تقدروا تلقاو اي حاجه، يعني ماشي شي حاجه صعيبه يعني باش تلقاو الامثله. يعني الا فكرتوا شويه في الوسخ غادي تلقاو يعني واحد 3 او 4 الامثله. في هذه الحاله مثلا الا في الحاله فاش نكونوا مثلا حنايا مع شي فكره ماشي ضدها، فهنا مثلا عوض ما نقولوا ان امباكت نيجاتيف يعني عندها واحد التأثير سلبي، نديروا العكس يعني نديروا ان امباكت بوزيتيف يعني عندها واحد التأثير ايجابي. والامثله بطبيعه الحال غادي نشوف اشنا هما الامثله الايجابيه ديال لا ليبرتي دي جون. الوغ الطريقه الثانيه
اللي هي من احسن الطرق باش نعطيو واحد لارغيومون، واحد الحجة، هي نستعملو اون كيستيون ريتوريك. مثلا نقدروا نكتبوا ne voit-on pas autour de nous que، يعني ألا ترون من حولنا، بأنه، يعني باش نعطيو واحد المثال من الواقع المعاش. Alors ne voit-on pas autour de nous que les jeunes qui ont une liberté absolue mènent une vie pleine de malheur. يعني الناس اللي عندهم واحد الحرية اللي هي مطلقة كيعيشوا واحد لا في pleine de malheur، يعني مليئة بالمشاكل، أولا pleine de problèmes. يعني نقدروا ناخدو هاد الجزء هذا ديال ne voit-on pas autour de nous، يعني نقدروا نستعملوه في الأول دائما، ومن بعد نعطيو واحد المثال من الواقع المعاش. الوغ فغادي نكتفيو بجوج ديال لي زارغيومون، وغادي ندوزو لا كونكلوزيون اللي هي الخاتمه، اللي هي اسهل جزء في هذا لو بلان، اللي هو لو بلان سامبل. ولكن الا كان التفاعل في هذا لا فيديو، فغادي نلوحو واحد لا فيديو غادي نشرح فيها الطريقه كيفاش تلقاو واحد 5 أو 6 ديال لي زارغيومون في الوسط. ولكن يعني واخا كتلقاو واحد 5 ديال لي زارغيومون، فانتوما في ورقه التحرير فقط كتكتبوا واحد جوج، يعني كتختاروا شكون هما دوك احسن جوج ديال لي زارغيومون اولا 3 هما اللي كتكتبوهم في ورقه التحرير، حيت جوج راه تيكونوا كافيين. الوغ فما تنساوش ديروا ابوني والاشتراك، يعني باش. الوغ المكون الثالث اللي هو لا كونكلوزيون، يعني الخاتمه، اللي هو اسهل مكون، فغادي تكتبوه كيف ما هو، يعني ما غاديش تضيفوا عليه حتى حاجه. Alors, le Michel Awel, à la lumière de tous ces arguments, j'insiste à dire que la meilleure et la plus efficace solution dans cette situation est de lancer des campagnes de sensibilisation dans les écoles, les cafés et surtout dans les médias. يعني على ضوء هذه الحجج أصر أن أقول بأنه أفضل وأنجع حل في هذه الحالة هو القيام بحملات تحسيسية في المدارس، في المقاهي، وبالخصوص في وسائل الإعلام. المثال الثاني: En guise de conclusion, je vois que la société civile doit prendre sa part de responsabilité afin d'arriver à des solutions adéquates. يعني في النهاية كنشوف باللي المجتمع المدني خاصو يقوم بالدور ديالو والمسؤولية ديالو باش نوصلوا لحلول مناسبة. المثال الثالث: Finalement, concernant les solutions, je propose d'organiser des campagnes de sensibilisation dans les médias et les réseaux sociaux. يعني في النهاية فيما يتعلق بالحلول، أقترح القيام بحملات تحسيسية في وسائل الإعلام وفي مواقع التواصل الاجتماعي. المثال الرابع: Pour conclure, je propose d'utiliser les médias car ce sont le moyen le plus rapide, le plus puissant، حيث هي الوسيلة الأكثر سرعة والأكثر قدرة والأكثر فعالية في تحسيس الناس. المثال الخامس: Finalement, je pense qu'il faut donner à ce sujet l'attention qu'il mérite par les gouvernements, la société civile et les médias, pour arriver à une approche globale et acceptée par tout le monde. يعني في النهاية كنظن باللي هذا الموضوع خاص تعطاه الأهمية اللي كيستحق من طرف الحكومات، المجتمع المدني، ووسائل الإعلام، للوصول في النهاية إلى مقاربة شمولية ومقبولة من طرف الجميع. المثال السادس: Pour conclure, je crois que la responsabilité de la société civile est de pousser les autorités à créer des lois plus adaptées et plus adéquates pour aller vers un monde meilleur. يعني في النهاية كنظن باللي المسؤولية ديال المجتمع المدني هي الدفع، أو هي دفع السلطات للقيام بقوانين جديدة أو لتشريع قوانين جديدة أكثر ملائمة ومناسبة أكثر للذهاب إلى عالم أفضل، أو لعالم أفضل.